ما كانت تسترجي تحكي ولا لأي حدا، لأنه كان عندها خوف إنه رح يقتلها ورح ياخذ ابنها منها. أنا أرسلة نصار من بيت لحم، بكون خالتها للمغدورة جوسيان جوني إجحاق. تجوزت قبل 4 سنين، في عندها طفل عمره 2.5 سنين كرم. الحدث اللي صار أنا كنت قاعدة في بيتي بحتفل في عيد الأم مع أولادي وجوزي، فبتفاجئ بيجيني تليفون من أختي تقول لي مشان الله يا أختي الحقيني مشان الله. بقولها إيش في؟ تقول لي اتصل جوز جوسيان بيقول لي جوسيان انتحرت، روحي شوفي مشان الله. رحت زي المجنونة، كيف وصلت أنا وجوزي على بيتهم ما بعرف. دخلت البيت ما خلوني الشرطة أفوت على الغرفة أو أشوف إشي. كان الخبر بالنسبة لي صاعق صدمة. بحكي له لجوزها إيش في؟ إيش صار إشي بينك وبين جوسيان؟ بقول لي لا ما صار إشي بيني وبينها. جوسيان بدها أجيب لها ذهب، بدها أجيب لها تليفون، وأنا ما معي أجيب لها. هاي وحدة مريضة نفسية انتحرت وماتت خلص الله يرحمها. فأنا هون ساعتها انهرت وقعدت أصرخ وأبكي. أجا جوزي وأخوي سحبوني وطلعوني برا البيت وروحوني. جوسيان كانت صديقة للكل، كانت محبوبة، وين ما تروح شوف جو من الفرح، وين ما تروح في إلها طابع بتتركه. وين ما في جوسيان في فرح. حبها لابنها كان يمنعها إنها تحكي، ما كانت تحكي أي إشي ولا كانت توضح أي إشي. تحكي لي مثلا خالتي ما بده يعني أنزل على الدكان على السوق المركزي أشتري أغراض. حكينا يعني ممكن خالتي لأنه أنت صبية وصغيرة وحلوة حريص عليكي خايف عليكي بدوش تنزلي، ما كان في إشي كبير أو إشي خطير تحكيه. أنا اللي بحكيه كانت جوسيان تتهدد، كانت جوسيان عندها جوز نرجسي كان مخاوي عليها، كان يهددها ويهددها بالقتل، كان يدعي عليها، كان يضربها. ما كانت تسترجي تحكي ولا لأي حدا لأنه كان عندها خوف إنه رح يقتلها ورح ياخذ ابنها منها. رسالتي للجهات المختصة إنهم ينزلوا على قاتل المجرم أشد العقوبات وما يتهاونوا معه وما يروح دم جوسيان هدر، لأنه دم جوسيان محسوب علينا كلنا كأهل بيت لحم. هذه مش بس بنتنا، هاي بنت بيت لحم، كل العالم، بنت كل الشعب المسلم قبل المسيحي. فقدنا حالنا، فقدنا روحنا، فقدنا كل شيء.